شو عم بيعمل العطلة. انا جيت إلا كلمتين ما تخليهم على الشواذ يجروك. انا جيت لو بدك تنسب وما تنحب ما تخليهم يغيروك. انا جيت إلا كلمتين ما تخليهم على الشواذ يجروك. انا جيت لو بدك تنسب وما تنحب ما تخليهم يغيروك. الحكي ببلاش صارت العالم تقرط حكي، مش كل مين انتقد مجتمع يفكر حاله ذكي. بفتح social media كله عم بزت فهم، طيب كيف إلها هالبلوة 30 سنة بالحكم؟ مين منكن ظالم أنا مين بدي لوم؟ إذا على الفيسبوك كله اخد لي دور المظلوم، والغريب على الانستا بتلاقي الكل مكيف الكل مصيف. شو هالمجتمع المزيف، طريق الشهرة وسخة صايرة كلها قرف، مليانة عواهر بتنادي وتحكي بالشرف، والشباب شي تعتير. هلا صار في موضة جديدة، كل مين امه قالت له مهضوم فكر حاله كوميدي. راحت ايام البركة ايام الامثال، ما في مثل كذب ما القرد بعين امه غزال. بس سامحوني يا امات اذا كل ولادكن غزلان، ولاد مين هالحمير يلي شوهوا لبنان يابا؟ الا كلمتين ما تخليهم على الشواذ يجروك. انا جيت لو بدك تنسب وما تنحب ما تخليهم يغيروك. انا جيت الا كلمتين ما تخليهم على الشواذ يجروك. انا جيت لو بدك تنسب وما تنحب ما تخليهم يغيروك. من امتين صرنا هيك كان عنا احلى صيت، هلا عايشين بابشع زمن ودايرينا تنكيت او مشاكل على مين وطني اكتر من التاني. لك مين منكم كلكم حافظ النشيد اللبناني؟ شو بك يا خيي مارك حامل السلم بالعرض؟ من لما دعست الرجال بطلت تهز الارض. صدقني قد ما عم شوف blogger صاير عم هلوس، وال influencers يا محلى I don't work I'm a princess. بطل حدا ياكل قبل ما يصور الصحن، 100 صورة بالحمام لك يحرق اخته هالمحن. فهمنا انك وقفت تاكل لحمة انت يا بوضة، بس ال vegan قرار شخصي عم شريتي منه موضة. فجأة وعينا كلنا ع كمخة ال gluten free، وانتلت البلاد كلها dietitians و PT، كله باله بأجساده تاركين عقولهم سطحية. قبل الثورة السياسية صار بدها ثورة فكرية. انا جيت إلا كلمتين ما تخليهم على الشواذ يجروك. انا جيت لو بدك تنسب وما تنحب ما تخليهم يغيروك. انا جيت إلا كلمتين ما تخليهم على الشواذ يجروك. انا جيت لو بدك تنسب وما تنحب ما تخليهم يغيروك. انا جيت انا جيت انا جيت.